شتي الخوت كي كيدير ليه. تخرجنا نتيو وخرجنا الذكيره الخوت باش نتولعو فيه مزيان. ها نتوما حدا عينيكم، نحطها ليا الخوت نشوفو التجربة الخوت واش يطلع من فوقها ولا لا. تخيل الخوت هذا فين ما كنتي في العالم نصردو لك. هذا الخوت قالوا لي فاش طلعتو الخوت السوق قالوا لي هذا راه ماشي الكناريو، هذا راه رافينيو. المهم بقيت عليهم انا راني كناريو كناريو، حيت شحال هادي وانا كنقول لكم الكناريو الخوت، وبزاف الناس قالوا لي رافينيو بسبب هاد اللعيبة هادي. هاد الفيديو ماشي بحال الفيديوهات اللي دازت، هاد الفيديو غادي يكون واحد الفيديو، واحد البداية، واحد القوة. شنو نعاود لكم هاد الدراري، راه شي حاجة ربيعة. الدراري نساو داكشي اللي حطينا الفيديوهات، نساو بزاف الحوايج. دابا الدراري ولينا رجعنا بواحد القوة اللي غادي نبداو نعاود جديد ان شاء الله. غادي نديرو واحد السلالة وواحد، شوف هادشي غادي نقولها لكم في هاد الفيديو هذا، ما خصنيش نطول عليكم. واحد ال plan الخوت، دابا راني بعت الحمام، ماشي بعتهم كاملين، خليت واحد couple classé وخليت واحد couple كناريو، وواحد couple كناريو ديك كحلوشه كحلوشه. بزاف الناس فاش طلعت هاد السوق قالوا لي ديك راه رافينيو ماشي كناريو، وانا نوري لكم الخوت كلشي غادي تشوفوا في هاد الفيديو. وتبان انا بعتو، وعلاش بعتو الخوت؟ ما بغيتش ندير لكم مسابقة، كنضحك الدراري ما بعتوش، راه مازال عندي الخوت البنانه، انا نوري لكم دابا. ومازال ليا الخنيسي الخوت، الخنيسي عطاوني فيه 100 درهم، ما بغيتش نبيعها الخوت حتى نشوف شي واحد لي كيحب الحمام، فهمتيني، اللي عاد بادي الحمام ونبيعها له الدراري، فهمتيني، نبيعها له بواحد الثمن اللي قل، فهمتي، قل من 100 درهم. اما ديك البيع والشراي ضروري كيبغيو يشريو من عندك الحمامة باش كيرجعوا يبيعوها ب 4000 ولا ب 5000، ما بغيتش نبيعها لهم. والصلاة على النبي، هادشي اللي كاين الدراري، ما نطولش عليكم. واحد ال plan الخوت، مسابقة البنانه، بزاف الناس اللي ما عندوش انستغرام درت لكم واحد الحل، الا وصلتوا هاد القناة هذا ل 15 K ان شاء الله بحول الله غادي ندير لكم عليه مسابقة، وغادي نحط لكم ال reels مع الفيديو. سمعتوني الدراري، نحط لكم ال reels، ديك ال reels بقاو ديروا كومونتيرات وديروا like وبارطاجيوها مع الناس. فاش غادي ندير spin ان شاء الله بحول الله غادي يفوز معانا. هادشي اللي كاين، فرجه ممتعة. ما نكذبوش على الله الخوت، فاش حيدت الحمامة الدراري عاد عرفت شنو ندير، وغادي نوريكم انا شنو درت الخوت في السجن الخوت، وراه خيال العين مع الخوت. المهم الدراري، ها الخنيسي وها ال classé الخوت. اسمع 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 اسمع، لا ياجل اللهم بارك. عرفتي فاش كتحطو بوحدو كي كيدير مع النسوة ديالو، اللهم بارك. وكتشوفوا الخوت واحد شو سميتهم الكنار، اللهم بارك وزيد في ذلك. هانتوما تولعوا ليا، واخا دابا كيقلبوا ليا واش قلبوا ليا في هادشي، ولكن شحال نقول لكم دابا نرصي هادشي مزيان، نلصق هاد القريعات في شو سميتهم، نلصقهم بحال كنت داير مع داك عسيرة وداك نتيواد ال black، ندير لهم بحال هكا. وهادشي اللي كاين. هانتوما تولعوا ليا اللهم بارك. غادي نتولعوا في هذا، انا بغيت نخلي هذا على الاخرين. هانتوما اللهم بارك. ما كرهتش شي واحد يهز لي التليفون نهزو نتوا شوف كي يدير الذكر، اي حماق عليها والله، حتى حماق عليها بالله. خليكم ندير له شي طريقه باش نهز له نتوا. هانتوما هيج عليه، يلا هيج ولا خرج خرج خرج، يلا ما بغا يخرج ما بغا يدخل. نشوف هو يخرج. يلا خرج، ما بغاش يخرج الدراري. الخوت لقيت واحد الطريقة، شكون يشد ليا هاد اللعبة الشبيك هذا، شاده بكتافي الدراري. بغينا نهزو نتيو، اجي اجي. شتي الخوت كي كيدير ليه. نازل عاوتاني انتي واش كيدير عاوتاني؟ اجي اجي لهنا. شتي علاش ما بغيتش نبيعها الخوت؟ واحد الطيران سبحان الله العظيم. دابا نوريه لكم الخوت كيخرج الحدبه. وتخرجنا نتيو وخرجنا الدكيره الخوت باش نتولعو فيه مزيان. ها نتوما حدا عينيكم. نحطها ليا الخوت نشوفو التجربة الخوت واش يطلع من فوقها ولا لا. اش كي كدير انت؟ واش هاش هاش هاش. اللهم بارك. علاش ما بغيتش نبيعهم الخوت؟ حيت كيكونوا الهموز بحال هكا، فرص بحال هاد الفرصة هادي راه واعرة الخوت. اللهم بارك. classé راه في واحد فيهم واحد الولاعه راه ما يمكنش الخوت. غادا نعرفكم على ال classé ونعرفكم شو تنتي وقاس على خاطره. اجي اجي اجي. اطلقها. اش كيدير عليها؟ شوشو خصنا نطلقو حتى الكناريا الخوت. هانتوما اللهم بارك. سمحي لينا كرفصناها الخوت، بقينا شادين فيها. اش كيدير عليها؟ شو واحد الطيران الخوت شفتهم في اليوتيوب الخوت كي كيديروا. شوف واش يركب عليها. يلا وتزاوجوا، مبغاش تهبط. نتكرر واجد. شنو كيقولوا؟ تشيكلو الخوت ياك، ما بغاش تشيكلو باش هو يقضي حاج. المهم تكرا داير في جهدو الخوت، ولكن توا ما بغاتش تحنيلو. ما عرفت علاش. واش الخوت، واش الدراري، واش هاد الشهر هادي ماشي ديال التزاوج؟ شتو ما بغاتش هي تحنيلو كاع. هانتوما اللهم بارك. نخرجها الخوت الكناري خليكم. هانتوما اللهم بارك وزيد في ذلك. شحال وقف عند بنينه. اللهم بارك. تخيل الخوت هذا فين ما كنتي في العالم نصردو لك. اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا فاش كان عندها الذكر ديالها الخوت اللي كان مرض ليه بها بجهة السنفوسي، عرفتي هذيك كي كانت كدير معاه هي كطير وهو تابع. هذا الخوت قالوا لي فاش طلعتو الخوت السوق قالوا لي هذا راه ماشي الكناريو، هذا راه رافينيو. المهم بقيت عليهم انا راني كناريو كناريو، حيت شحال هادي وانا كنقول لكم الكناريو الخوت، وبزاف الناس قالوا لي رافينيو بسبب هاد اللعيبة هادي كتكون عند الرافينيو. لا حتى انا نوريكم. تسنى الله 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 كان التليفون غيطيح لي. تسنى نوريكم. الا شتي واحد ال plan الخوت، هاد اللعيبة هادي كتكون عند الرافينيو، كتكون عند الرافينيو. انا عارف الرافينيو كتكون عنده هاد اللعيبة هادي، كتكون عنده واحد الشقة هنايا، وهذا الحجم ديالو كبير، وكنت كنلاحظها حتى في الكناريو الزرقين هادو كانوا رقاقين، وهذا راه الحجم ديالو كبير الدراري. ها انتم كما كتشوف، ها انتم، ها الشرخ الحجم ديالو قداش. هادوك الزرق اللي كانوا عندي كانوا صغارين، هادو دابا قالوا لي هذا رافينيو ماشي الكناريو. وشي كان كيقول لي راه مخلطه بكناريو رافينيو. نتوما الخوت تقولوا لي في ال commentaire واش هذا كناريو واش هذا رافينيو. تقريبا كيكونوا كيتشابهوا، فهمتين؟ دابا هي بسبب واحد غليظ وواحد رقيق الخوت. ما علينا، نطلقوا الحمام نجيبو نتوا. المهم الخوت، ها الكناريو الخوت، نتي ولد الكناريو. عرفتي فاش طلعتها تبارك الله في السوق وكلشي كان كيقول لي بيع عليا بيع عليا بيع عليا بيع عليا، وما بغاش يشريو من عندي الذكر. علاش الخوتي؟ بسبب ديك اللعب ديال كناريو رافينيو كناريو رافينيو، فهمتوني؟ ما مأكدينش مزيان، هما كيقولوا لي رافينيو وانا كنقول لهم كناريو، حيت هذيك اللي صيفطها قال لي راه كناريو ماشي رافينيو، فهمتوني الخوت؟ هانتوما اللهم بارك وزيد في ذلك، واجي نولعكم فيه. هانتوما شدوا الفلو بحال هكا وغشبين بان تسنى نهرب عليها، هاي بانت. هانتوما الخوت اللهم بارك. هانتوما هادي راه كناريو الخوت، شو كي داير اللهم بارك، الجناح ديالها كي داير اللهم بارك. خصني ندير لهم العناية الخوت، بحال هاد الزق هادو اللي هنايا خصني نحيدها ليهم، فهمتونا الدراري؟ هانتوما واش ندوش ليهم ولا نحيد لهم الريش؟ هانتوما تولعوا ليا نطلقها، اجي نتولعوا دابا. هانتوما الخوت اللهم بارك، الذكير قلت تقريبا بحال انا تخربقت حق الله، ما نقول لكم لا كناريو لا رافينيو، الطيران ديال الكناريو، ولكن ما عرفتش انا الطير ديال رافينيو كي داير، فهمتوني الدراري؟ هانتوما اللهم بارك. ها هي البنانه غادي توصلوا غير 1000، راه ما كملناش 1000، قربنا نوصلوا الخوت 15. كل واحد بدا كيدير abonner، بصحتكم وراحتكم الخوت، وضروراتكم ديروا الكومونتيرات في ديك ال reels اللي غادي نخلي لكم في اول commentaire، ضروري هاد الدراري باش فاش نجي نسبيني غادي يربح فين ما كنتي في العالم، نصردوا ليك الخوت. هانتوما نمشيو لعند كلاسي دابا. غنقول لكم الخوت واحد الكلمة اللي زوينة ديال بصح الدراري، اللي غادي يعجبكم ديال بصح. علاش الدراري؟ ان شاء الله الفيديوهات اللي دازو غير نساوه، ما كرهتكمش تنساوه، واش فكروا ليا من دابا للفوق، من دابا للفوق ما كاين التوالع، ما كاين الطراطق، وما كاين غير الهياجه ان شاء الله. علاش الدراري؟ ان شاء الله بحول الله الا لقيت شي كوبله ديال السيفيانوس حرين غادي نجيبهم الخوت، نتيوا واعرة كار كيهج وكيطرطق هي والنتوه ديالها كيطرطقوا في السما، غادي نجيبهم ان شاء الله بحول الله، وغادي نتولعوا كاملين، وغادي نديرو شي عائلة، مش عائلة يا ربي، شي سلالة غتكون واعرة، والكلاس غادي نخليها سواك، فهمتيني؟ عجباتني في الهياجه ان شاء الله بحول الله. غادي نشوفوا غير الطيران ديالي الا كتاب يبداو يطيروا لينا ونشوفوا شنو كاين، فهمتوني الدراري؟ حيت هي راه مازال موالفه في الارض، ما بقاتش طير. فاش كان عندي الحمام الاخرين موالفين في الارض، وان شاء الله بحول الله غادي تشوفوا كيطيروا. واحد الطيران عندهم الخوت، راه تدخلوا لليوتيوب وديروا حمام classé الخوت، واحد الطيران كيفاش نعاود لكم، كيخرج الحدب ديالو، كيخرج راسو بحال هكا، كيبقى طا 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 في السما هو والنتوه ديالو. راه ان شاء الله الا طار لي الحمام غنوريكم كلشي. خاصني نجيب شي بلاكه، شي فريخ البلاكه، لا ما نجيبش دابا البلاكه، نجيب السياف. دابا السياف انا غادي نخدم على السياف ان شاء الله، غادي نبيع الكناريو وغادي نجيب السياف. وبلا ما يجيو عندي شي وحدين في النمرة ديالي ولا في ال commentaire يقول لي راه عندي واحد الكوبله شري ما عندي اخويا والي، راه ما نقدرش نشري من عندك الا ما كنتيش ود مدينتي. وغادي نمشي حتى للدار ونشوف الحمامة كي كدير بالعياجه كلشي، وما غنشريش بحال هكا الاب ديالو ولا كذا، ناخذ الفرخ، فهمتيني؟ ناخذ شي فريخ من عندك، اما ناخذ بحال هكا الاب ديالو يكون بحال هكا خارق في شي 2023 ولا شي حاجة، ما ناخذهاش من عندك. سواء ناخذ شي فريخ ود 2025 ولا ود 2024. هذا هو ال maximum اللي غادي ناخذ. وندمت الخوت فاش بعت نتي والسيفيان، كنت خليته وجبت التكير الخوت من السوق يكون واعر، ولكن ما عندي ما ندير. المهم الدراري والله الا راه شعب واحد القوة الخوت، ما كرهتش كل نهار نرمي الفيديو. واحد plan الدراري اللي ساكن في فاس، اللي كيساكن في فاس، الا بغيتي نجي عندك حتى للدار ونولع الحمام ديالك المتابعين، صوني عليا ولا شي حاجة قول لي اجي عندي مرحبا بك، نجي عندك نصور الحمام ديالك ونصورها. كنتي باغي تبيع شي حاجة ندوزها في القناة وبيناتك مع المتابعين. هادشي اللي كاين، هذا هو المعاملة ديالي اللي عندي وان شاء الله ما تشوفوا غير بالباله وازعاج السكان. الدراري ما نطولش عليكم الفيديو، الدجاجة راه صدعني الخوت، ما كرهتش نوريها لكم، ولكن غادي نوريها لكم حتى هو غادي يولي مريض بجهاز التنفسي. خليه الله خليه تبارك الله كيعطيني البيضات، خليهم يعطيوني دابا البيضات حتى تيشرفوا كذا نوريه لكم. ما علينا الدراري، ما نطولش عليكم الفيديو، ما تنساش like، اشتراك، شي commentaire زوين، وكنحبكم بزاف، وكان معكم وليد، تهلاو.